في الفيديو الأول كلمتكم عن إني بعمل دمج بين فكرة البوليت جورنالينج والسكراب بوكينج، وده أغلب الناس بتسميه الارت جورنالينج لأنه بيخليني مش ملتزمة بكتابة الحاجات اللي بعملها كل يوم ومتابعة العادات والأنشطة والمواعيد بتاعتي بس، لكن كمان ده بيديني الحرية إني أسجل حدث مهم في حياتي وأضيف أي حاجة أنا حباها للجورنال بتاعي. ليه انا بنصح كل البنات والستات ان هم يعملوا الموضوع ده؟ خلينا نتكلم الاول عن البنات اللي لسه بيدرسوا. انا من الناس اللي بتحب التكنولوجيا جدا، الايفون والايباد وغيرها من الاجهزه اللي بتسهل علينا حاجات كتير طول اليوم، بس للاسف زي ما ليها فوائد ليها اضرارها. من ضمن الاضرار دي ان بحس ان هي بتقتل شويه حس الابداع جوانا، مش بتسمح لنا نعمل حاجه او ونلمسها بايدينا. استخدام الورقه والقلم له احساس تاني وعلميا هو الافضل. في دراسه اتعملت في جامعه كاليفورنيا على مجموعه من الطلبه لمعرفه تاثير استخدام الايد على قدرات التعلم. الدراسه دي اتقسمت لجزئين او لتجربتين. الاولى انهم ادوا المجموعه من الطلبه محاضره قصيره وطلبوا منهم يدونوا ملاحظاتهم بالايد في ورقه، وبعد المحاضره دي عملوا لهم امتحان شفوي، والنتيجه كانت ان الطلبه دول بينوا قد ايه انهم فهموا موضوع المحاضره كويس وانهم فاكرين اغلب المعلومات اللي اخدوها. والجزء الثاني من التجربه كان على مجموعه تانية من الطلبه يتقدم لهم نفس المحاضره، بس المره دي انطلب منهم يستخدموا اللابتوب بتاعهم في تدوين ملاحظاتهم. والحقيقه انهم لما دخلوا نفس الامتحان اللي بعد المحاضره دي برضو النتيجه كانت انهم فاكرين معلومات كتير من موضوع المحاضرة لكن من غير فهم قوي للموضوع زي الطلبة الأولانيين، وكمان جاوبوا بنفس الطريقة اللي كتبوا بيها ملاحظاتهم على اللابتوب. ومش بس كده، ده كأنهم أخدوا كوبي وبيست من مكان لمكان تاني. كمان الباحثين اكتشفوا حاجة تانية لما عملوا امتحان تاني على نفس موضوع المحاضرة دي بعد أسبوع، وهي إن اللي كتبوا بإيديهم في الورقة والقلم كانوا فاكرين الفكرة العامة عن الموضوع أكتر من اللي كتبوا على اللابتوب. واللي يأكد صحة الكلام ده كمان دراسة تانية أكدت إن حركة الإيد وإحنا بنرسم أو بنكتب بتسبب ذاكرة حركية جوه جزء معين في دماغنا اسمه السنسوروميتر، وده بيساعد الإنسان على إدراك اللي بيكتبه أكتر، وطبعا ده بيسهل عملية التعلم. أظن كده واضح أنا ليه بنصح البنات بموضوع الجورنالينج وخصوصا اللي لسه بيدرسوا. لكن السؤال اللي انا اتسالته بعد الفيديو الاولاني هو ليه الامهات؟ ليه انا بنصح الامهات بالموضوع ده؟ هما الامهات عندهم وقت اصلا يقعدوا يكتبوا هم هيعملوا ايه ويرسموا ويلونوا ويقصوا ويلزقوا؟ والحقيقه ان لو هم ما عندهمش وقت الكلام ده لازم يخلقوه، لانهم اكتر حد محتاج يعمل كده فعلا. هم اللي محتاجين يفضوا دماغهم ويريحوا اعصابهم ويهدوا شويه من ضغوط الحياه اللي عليهم ويركزوا اكتر على الحاجات الايجابيه والمفرحه في حياتهم. لما بتقعدي تكتبي لسته بالحاجات اللي فرحتك طول الاسبوع، بلاش اقول طول اليوم علشان ما تقولوش اني ببالغ، مع ان في الحقيقه لو دورتوا شويه هتلاقوا كذا حاجه كل يوم بتحصل بتخليكم مبسوطين. ده بيخليكم تمارسوا عاده الامتنان وتحسوا بالحاجات الحلوه في حياتكم اكتر، كانكم بتعملوا هايلايت عليها. حاجه تانية والسؤال برضو اللي اتسالته هو بما اني ام ومشغوله وحابه اعمل موضوع الجورنالينج او الارت جورنالينج بتاعي، اعمله ازاي؟ انا كأم وبدرس وبدور على شغل وبعمل شغل البيت وبلعب رياضه وبيجي لي وقت ببقى مش عايزه ولا ليا نفس ان انا اعمل اي حاجه خالص، ولا عندي وقت اقعد اكتب في النوته بتاعتي اي حاجه. بس انا علشان بحب فكره الارت جورنالينج وكمان مهتمه جدا بفكره اني ازود حس الابداع عندي، بعمل حاجه ممكن تكون بتساعدني جدا على اني افضل متابعه الموضوع، وهي اني بستخدم الابلكيشن بتاع النوتس على موبايلي. بكتب الحلو في كل يوم بيعدي عليا على شكل نوتس بما اننا ماسكين الموبايل طول الوقت، فسهل جدا تفتحي ابلكيشن النوتس وتكتبي فيه اللي انت عايزاه لحد ما ابقى احس ان انا خلاص فاضيه ورايقه وعندي وقت ان انا اقعد اكتب والون وارسم. بستغل الوقت ده في اني اظبط الجورنال بتاعي زي زمان كده لما كنا بناخد محاضرات او ناخد دروس ونكتب ورا المدرسين او الدكاتره في الجامعه اي كلام كده لحد ما نروح البيت ونظبط كل العك اللي احنا كتبناه بشكل لطيف يساعدنا ان احنا نذاكره بعد كده. هسيب لكم لينك في اول كومنت او في الديسكريبشن بتاع الفيديو ده على حسب انتوا بتشوفوه فين للباحثين اللي بيتكلموا عن الموضوع ده. جربوا تعملوا ده وواحده واحده هتلاقوها عاده مش هتقدروا تبطلوها. كده الفيديو ده خلص. في الفيديو الجاي هكلمكم عن ازاي تستخدموا الجورنال بتاعكم في خلق عادات جديده تفيدكم او في تبطيل عادات مش حابينها في نفسكم. اشوفكم الفيديو الجاي ومستنيه رايكم.